ماي من الصبح لليل ومقررين. طالب القرض مال عاطلين عن العمل، لان نطلب لنا شيء يسوي لنا مشروع، غير المسؤول مال الوزارة يطلق لنا القروض مالنا بعد. ما تاكل. ماكو الى هسه يابسة من الصبح لليل. ابوك يستلك مال تطلع المصرف، كافي بعد، كافي مطلينا. ما يعجبك اسحب جنسيتي العراقية، سقطها والله العظيم سقطها وشماني على الحدود، ما اريد. تعبت مليت. لا من موت خايف. لا انت سبع عمي، سبع شنو تخاف؟ بس بلا زحمة. ليش واحد يقدر؟ اتغديت ب 2000 دينار، هاي 6.5، هاي 7 الا ربع، ربع نطيت للفقير. وحق لا اله الا الله. الله يرزقك يا اخي. ما خالي؟ انا عندي شهادات اثنين. واحد والله مع الاسف عليكم. والحسين ابو عبد الله مع الاسف عليكم. الشباب لا مرتاحين. فوق كل هذا يعطي ربع للفقير، هو واحد محتاج يصدق عليه. بالليل وبالشمس وبالحر ويجوك الدورية ما يخلوك توقف، والله العظيم ما يخليك توقف. هذولاك لاحقينا، ادري انا حفجر يعني هم ضيع.